حيلي أير أمريكان إثيوبيان إزي أفريكا بأسناد عنات أفريكوم أبا قصالي السالت أهجراوي سيمبوزيوم تكالات مكلخلي أفريكا بمقررب لوت لمدن خجبران متحوارن خابيان زعلم أيو إثيوبيا إزي أهجر لخا مرخ نختت تأناجد محرايا أبسلام إتي زوبا كابس تتأوتتم عبي إجامن أبتا أهجر كابز اللوات عنتون من تريو أبتي مخفتي سنسرع استرخبة مينستر مكلخال فيدري إنجنير عائشة محمد التأماني سرعة لوجستيكس مزرقح نحنتي هاجر كل مداوي من قصقاس سلامن دحننتن مرقات وساني مخوانو أسميرنالو. I would like to express my sincere appreciation for choosing Addis Ababa. Addis Ababa نزي سيمبوزيوم نختتانا قد محرايا أمونغو أمريكان إثيوبيان زلو نحوار متأممانن محزنتن إن عبي ممسو زرأيو. إزي كيدنا قوة حلفن. أهجرنا فتناتات دحننتن سبعون أبزقت مع زلوان زت تأمامن سرعة لوجستيكس مفتار أقداسيو. سلازي إزي سيمبوزيوم قابزت حلفو متحوارنا متنغارن لو وطلمدي بمقبارن أب أفريكا استدالو تكال نمهنات زي حقز كامزخو future ready institutions across Africa. أب إثيوبيا أمباسادر أمريكا إيرفين ماسينغان بوغنوم حجرهم أمريكا مثل إثيوبيا زلوا ركب كاب دبلوماسياون وتهدراون متحوار ناب استراتيجيكا أجارنت يسجاجر كم زلوا بمحبر أجارنت مفكر زي كونس بمتأمانن بقلت النتن زهنت عقمي مخانو العلوم إثيوبيا أب تاريخاوي أجداس النت نتيزوبان أهجرن أنفت كابز أرض أحجرات اتحانتي مخانا زلعلو اتم أمباسادر وسان النت اتي سيمبوزيوم قاليزهم. Forward from times where our relations أمريكان إثيوبيا حبار تربحنت مسارات بزجبر من جدي ركبنا تناخيرن يقصد اللوا نزي سيمبوزيوم بحبار مدلاون مرأي متنخار ركبنيو يكون بعبيت بزي مرجعك مسأي خلن سلزي أبز سيمبوزيوم خلتين حجرات متحبارن بزبلة أزو السخالي يخون بخالي وجن إثيوبيا مسكوبانيات أمريكا وعلات نكتجبر زي حجز مدرخيو. When you put business leaders together. Wonderful things happen. بخال أوجن حلافي وانا ممرحي لوجستيكس مكل خال ميجر جنرال عبد الرحمن إسماعيل إثيوبيا أبتي زوبا زلو رعدا والناس بمكلاس زرعيتون إن رأيتو زلان قرات الناس نسلام عالم زلوا صنع قمنا زرعي لهم. نزيولو تاريخاوي الناس كيتاما سلام مسكبر تليكوش. زم كلهم تاريخاዊ ዕውታት ለወቅቶም ምኽባር ሰላም ከምውን ናይ ጸረ ራዕዲ ወፍረታት ብዘይ ሓደ ጥርጥር ክሳኽዑ ዝኽኣሉ ብዝምልከቶም ኩሎም ሙሉእ ድጋፍ ብምርኻቦም እዩ በብዋኑ መድረኽ ሓበራዊ ብምፍጣር ምትሕባርና ምጥንኻር ፈጠራታት ምብርትታዕ ከምውን ናይ ሓባር ድሕንነትና ምድላውና ምዕባይ የድሊ ታችና ዝግጁነታችን ማሳደግ ያስፈልጋል ለዓላዊ መኩንን አየር ኃይሊ አሜሪካን አዛዚ እዛ አፍሪካ አፍሪኮም ዩናይትድ ስቴትን ጀነራል ዳግቪን አንደርሰን ንጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ሕጂ ኣብ ዝተፈላላዩ ቦታታት ዝረኣዩ ምንቅስቃሳት ራዕዳውነት ፈተናታት ሎጂስቲክስን ንምምካት ምትሕባር ወሳኒ ምዃኑን ነዚ እውን ከምዚ ዝኣመሰሉ ናይ ስልጠናን ኮሙኒኬሽን ሲምፖዚየምን ኣገዳሲ ምዃኑ ኣመላኺቶም how we can move forward to the future how we can address the digital age ሎጂስቲክ ብዛዕባ ወታደራዊ ምንቅስቃስ ወሳኒ እዩ ስለዚ ነቲ ዓውዲ ሓደሽቲ ቴክኖሎጂታት ብምጥቃም ዘለው ጸገማት ብኸመይ ክንፈትሖም ከም ዘለና ንምዝራብ ምትሕባርና ምጥንኻርን ዝሕግዝና መድረኽ እዩ ኢትዮጵያን ኣሜሪካን ኣብ ሎጂስቲክ ዘለውን ምትሕባር ታሪኻዊ እዩ ንኣብነት መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ እንትጣይሽ ኣስተዋጽኦ ኣሜሪካ ቀሊል ኣይነበረን ሎሚ መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ ኹርዓት ኢትዮጵያ ጥራሕ ዘይኮነስ ኹርዓት ኣፍሪካ ብተወሳኺ ናትና ኣጋራት እዩ እቲ መንገዲ ኣየር ኢትዮጵያ ምትሕባር ክልቴን ሃገራት ብዝበለጸ ዝጠናኸር ብሓባር ናይ ምስራሕ ታሪኽን እውን ዘዕበየ እዩ There's a long history of the United States and Ethiopia working together.